السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيديو النهاردة هنتكلم مع بعض عن طريقة عمل المفرش اللي قدامنا، ازاي نعمله بوحداته. الوحدة سهلة جدا وبسيطة في منتهى السهولة، التشبيك كمان سهل جدا. كمان الركن من تحت اللي هو الكنار اللي هنعمله، الكنار سهل قوي وهنعمله خطوة بخطوة. ممكن يطول معانا الفيديو او نقسمه فيديوهات صغيرة عشان نقدر نتواصل مع بعض. يا ريت تكتبوا لي في التعليقات لو الموضوع محتاج فيديو كامل او اكتر من فيديو. يلا بينا مع بعض نتابع فيديو النهارده. هنمشي مع بعض بعدد الغرز، وهو عبارة عن مجموعة غرز 32 غرزة سلسلة، زائد 6. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 غرزة سلسلة، زائد 6 تاني. 1 2 3 4 5 6. تمام. أنا بسيب 2 وكمان 1 2 3 4 5 6 7، وهنا كمان بعمل عمود بلفتين، سوري، عمود بلفتين. تمام بالشكل ده اهي. اول معايا غرزة، وبعدين باخد الخيط على مرتين، بدخل في الغرزة التانية وبعمل عمود بلفتين. باخد الخيط على مرتين وادخل في الغرزة اللي وراها واعمل عمود بلفتين، وهكذا في الغرزة اللي وراها واعمل عمود بلفتين، كمان مرة الغرزة اللي وراها واعمل عمود بلفتين. كده عملت 1 2 3 4 5. باخد 2 سلسلة وباجي على الغرزة التالتة، يعني بسيب 1 2 والتالتة هنا باخد عمود بلفتين بالشكل ده، وبكمل ال5 بتوعي. تمام. 3 4 5 1 2 3 4 5. 2 سلسلة، باخد الخيط على 2 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود وعمود 3 4 5. 2 سلسلة، وباخد الخيط 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود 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 3 4 5. 5 عمود بلفتين. 2 سلسلة، باخد الخيط على 2 وبعد 1 2، وفي التالتة هنا آخر غرزة معايا وبعمل عمود بلفتين بالشكل ده. بطلع 1 2 3 4، باخد الخيط على 2 وبلف الشغل بالشكل، وادخل في الفراغ هنا واعمل عمود بلفتين، ادخل تاني واعمل عمود بلفتين، وادخل تالت
واعمل عمود بلفتين، والغرزة الأخرانية بدخل فيها في العمود دوت واعمل عمود بلفتين. كده بعمل ايه 5 عمود بلفتين سوري، 2 سلسلة. باخد الخيط تاني وبدخل هنا بعمل عمود في آخر عمود بالشكل ده، وفي الفراغ هنا بعمل 3 عمود بلفتين، 1 2 3. أي استفسار على نوع الخيط والإبرة يكتبولي في التعليقات وأنا هرد عليكم على طول لو حد محتاج أي استشارة. تمام. باجي أكمل أنا لغاية آخر السطر كل اللي أنا بعمله بالشكل ده. تمام. الخطوة دي بكملها لآخر السطر. تمام. في آخر جزء هنا عملنا 4 1 2 3 4، وآخر حاجة في السلسلة التالتة بنعد هنا في 2 سلسلة، والتالتة هنا بدخل فيها أعمل عمود بلفتين، وبعدين يطلع 1 2 3 4، وده الضلع زي أي ضلع بنعمله عمود بلفتين وقصاده 4 سلاسل. تمام. بطلع أعمل 2 سلسلة زيادة وباخد الخيط على لفتين كده، بدخل على أول آخر عمود هنا وبعمل فيه عمود بلفتين، وأدخل على الفراغ هنا بعمل 3 عمود بلفتين، وباجي على الغرزة هنا العمود وبعمل عمود بلفتين 2 سلسلة، وباجي برضو على الفراغ وبشتغل عمود بلفتين، وفي الفراغ 3 في العمود دوت في التالت. تمام. 2 سلسلة بشتغل لغاية الآخر، وصلت للآخر بالشكل ده، وهبدأ سلسلتين 1 2، باخد الخيط على 2، وفي آخر غرزة هنا في العمود وبعمل عمود بلفتين. تمام. وبطلع 1 2 3 4، وباخد الخيط على 2 وبلف الشغل، وبدخل هنا بعمل 3 عمود بلفتين، بالشكل ده. وببدأ بعد كده بكرر الغرزة بتاعتي بتاعت الشغل بتاعي واطلع بيها 9 وحدات عشان اوريكم الشكل النهائي للوحدة بتاعتي اللي هي الداخلية، وبعد كده هنعمل الرسمة من بره. تمام. كده خلصت الايه الوحدة بتاعتي متكونة من 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 9 أدوار. تمام. باجي هنا على الطرف بتاعي اللي هو الركن دوت اللي أنا وقفت عنده، وبطلع 1 2 3 4، وباخد الخيط على 2 وبدخل في الفراغ هنا وأعمل عمود 2 عمود بلفتين، 3 عمود، 4 عمود، 5 عمود بلفتين. تمام. وبعدين بطلع 1 2 3 4 5، وبعد بعد الوحدات 1 2 3 4، وباجي هنا وبعمل غرزة حشو 2 غرزة حشو 3 غرزة حشو. تمام. في وسط الايه الأركان. تمام. 9. لحظة واحدة، لا دول مش 1 2 3 4 5 6 7 8 9، أنا آسفة جدا هما 9. وباجي في النص هنا اهي، بس أوريكم
واحد اتنين تلاتة، واحد اتنين تلاتة أربعة، وباجي هنا واحد اتنين تلاتة أربعة، في النص هنا باجي أعمل اللي هي غرز الحشو. واحد اتنين تلاتة، كانوا 9 ما كانوش 5، تمام، عشان ايه يبقى في براحة. نيجي هنا واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية 9، باخد الخيط على 2 وباجي في الركن هنا وبعمل واحد اتنين، الخيط الناحية التانية، تلاتة أربعة خمسة، وفي واحد في النص كده 6، اللي هو في النص ده لوحده. بعدين الناحية التانية كمان 5 عمود بلف، دي واحد اتنين كده 11 يعني، تلاتة أربعة خمسة، تمام، 11 11 جزء. الخيط دوت باجي هنا بدخل في الغرز اللي من تحت عشان الشغل بتاعي يبقى نضيف. انا دخلته في الغرز اللي قبل كده، بدخله دول، تمام. اهي كده 11 غرزة آه عمود بلفتين. وبعدين ببدأ في الضلع التاني، هما برضو 9، بطلع في الغرز 9 سلاسل، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية 9، وباجي هنا بعمل غرزة حشو، اتنين تلاتة و9، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية 9، وباخد الخيط واجي في الركن التاني وبعمل 11 عمود بلفتين زي ما عملت في الجزء دوت اهي. بعمل هنا وباجي بعمل كمان في الوحدة هنا في الركن دوت، وبكمل كل الأركان وبرجع هنا بعمل ال5 بتوعي اللي هنا، وهرجع لكم كده. وصلت لآخر السطر بتاعي، تمام. هاجي هنا وهعمل منزلقة في السلسلة الرابعة، واحد اتنين تلاتة أربعة، تمام. بس أدخل كده بعمل منزلقة، بطلع واحد اتنين تلاتة أربعة، وباخد 2 تاني، وباجي هنا بلف الخيط وبدخل على أول عمود، بعمل عمود بلفتين، 2 سلسلة، باخد الخيط على 2 والعمود اللي وراه، 2 سلسلة، الخيط على 2 والعمود اللي وراه، 2 سلسلة، العمود اللي وراه، 2 سلسلة، والعمود اللي وراه، تمام. وبعدين كده خلصتهم الجزء ده من الناحية اليمين، وادخل واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة 7، وبدل ما اعمل هنا 3 غرز حشو بعمل 2 بس، واحد، باجي هنا بين الغرزتين بدخل في النص وبعمل واحدة، وبعدين واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة 7 غرز سلسلة، وباجي اخد الخيط على 2، وباجي أول غرزة عمود بدخل أعمل عمود بلفتين، وبعدين 2 سلسلة، الخيط على 2، بدخل أعمل 2 على كل الغرز، وزي ما عملت اهي هنا هعمل على كل الغرز دي، تمام. كده وصلنا للسطر خلص، وبكمل أنا نهاية السطر ب2 سلسلة وبمنزلقة في الغرزة الرابعة، واحد اتنين تلاتة
4 بالشكل ده. تمام اهي. وادي بقية الوحدة بتاعتي بالشكل ده. اخر جزء في الوحدة انا بطلع غرزة، وبعدين باجي في الغرزة التانية في الفراغ دوت وبعمل غرزة حشو. تمام. وبعدين بطلع 1 2 3 وفي نفس المكان بعمل غرزة حشو تانية. تمام. وباجي في الفراغ اللي وراه بعمل غرزة حشو، بطلع 1 2 3 وباجي هنا في نفس الفراغ بعمل غرزة حشو، الفراغ اللي وراه غرزة حشو، 3 سلاسل، غرزة حشو في نفس المكان، غرزة حشو في الفراغ اللي وراه، 3 سلاسل، غرزة حشو في نفس المكان، وهكذا في كل الفراغات. 1 2 3 غرزة حشو، وبعدين 1 2 3 4 5 6 7. ادي الشكل بتاعي. تمام. بعد ال7 هنا بعمل غرزة حشو في فوق الغرزتين دول، بدخل في النص واعمل غرزة حشو، وبعدين بطلع 1 2 3 4 5 6 7 وباجي هنا بعمل غرزة حشو في الفراغ دوت، وبعدين 1 2 3 غرزة حشو في الفراغ اللي ورا. وزي ما عملت هنا بعمل الناحية التانية، وفي كل الأركان بتاعتي بعمل. انا كده كملت الوحده بتاعت المفرش بتاعتي. ان شاء الله يكون الفيديو مفيد لينا واستفدنا منه معلومه جديده وشكل جديد للمفرش بتاعنا. ان شاء الله انا هعمل لكم فيديو التشبيك، وكمان هعمل لكم الكنار بتاع المفرش، هيبقى ليه فيديو مخصوص برضو. ان شاء الله اقدر اعمله على فيديو واحد او فيديوهين. ان شاء الله يعجبكم المفرش كامل لما اوريكم كل تفاصيله. شكرا لكم والى اللقاء.